بكم على قارب فاير بوت. من أجل سلامتكم تقتضي قوانين الأمن والسلامة لدينا باتباع توجيهات الملاحين والانتباه لعرض التعليمات التالية. يرجى التأكد من لبس سترة النجاة وإقفالها بالشكل الصحيح. يمنع منعا باتا الوقوف في القارب أثناء الجولة الكاملة. عند إشارة الملاح بيده على شكل الدوران يرجى الإمساك بالحواجز الأمامية والاستعداد لحركة الدوران. عند إشارة الملاح بيده من أعلى إلى أسفل يرجى الإمساك بالحواجز الأمامية والاستعداد لحركة النزول. وإذا أردتم المساعدة يمكنكم مناداة الملاح بأي وقت أثناء الجولة.